السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم معي اليوم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات المستوى الثانية بكالوريا. دونك اليوم غادي نشوفو الحصة الثانية من حصص المراجعة أو التذكير بالتقنيات اللي شفتوها في السنوات السابقة وتحتاجونها هذه السنة إن شاء الله. دونك الفيديو الأول اللي شفناه في المراجعة خاص بلونسومبل دو ديفينيسيون. شفنا كيفاش نحدو لونسومبل دو ديفينيسيون ديال فونكسيون، شفنا تقريبا مختلف الحالات اللي ممكن نصادفوها. اليوم غادي نشوفو أيضا كيفاش نحسبو النهاية ديال دالة، داكوغ، وغادي نذكرو بهذاك التقنيات اللي شفتوهم خاصة ب ليميت ديال فونكسيون، داكوغ. تري بيان. دونك غادي نبدا نعطي اشاك فوا نعطي اون ليميت نخرجوها وفوالا، وحنا تنخرجو فيها راه تنذكروا التقنيات اللي شفناهم في هاد الفقره ديال لي ليميت. تري بيان. دونك اون كالكول غنعطي واحد ليكزومبل. باغ اكزومبل ليميت ديال غادي نمشي بالتدرج. مثلا ليميت ديال اكس او كاري موان 4x كون x تنفيغ موان 1. شنو تندير هنايا؟ عندي x تنفيغ موان 1. اول حاجه تندير هي التعويض. كنمشي نعوض هنايا، دونك تولي عندي ناقص 1 أس 2 ناقص 4 في ناقص 1. شنو تساوي لي هادي؟ هنا 1 هنا تعطيني زائد 4، 1 زائد 4 شحال؟ هي 5. نقدر نكتب ديريكتومون 5 بلا ما نوضح هادشي، ديريكتومون نكتب 5. دونك هنا ما عنديش مشكل، درت غير التعويض. تري بيان. ناخدو نوتخ ليميت. ليميت باغ اكزومبل ديال x au carré moins 4x plus 1 quand x tend vers plus l'infini. هنا شنو عندي واحد الفونكسيون اللي هي بولينوميال، ولا عندي واحد البولينوم بغيت نحسب النهايه ديالها عند بليس انفيني. دونك ملي تكون عندنا واحد البولينوم ولا فونكسيون بولينوميال بغينا نحسبو النهايه ديالها عند بليس انفيني، تنهضر غير على عند بليس انفيني. الا كان عدد راه تنعوضو وتنجاوبو كيف ما درنا هنا. الا كنا تنهضرو على بليس انفيني واش تندير؟ هاد الفونكسيون بولينوميال فيها دي تيرم، تناخدو هداك لو تيرم اللي عنده بلو غون اكسبوزون، اللي عنده اكبر اس، دونك كناخدو هذا فقط. دونك هادي قاعده شفناها. النهايه ليميت ديال واحد الفونكسيون بولينوميال عند بلوس انفيني ولا موان انفيني راه هي النهايه ديال هذاك لو تيرم اللي عنده بلو غون اكسبوزون. دونك x تنفيغ بلوس انفيني، والنهايه ديال x تنفيغ بلوس انفيني راه هي بلوس انفيني. بصفه عامه النهايه ديال x اس واحد العدد زوجي كيلكو سوا هنايا بلوس انفيني ولا موان انفيني راه ديما بلوس انفيني. علاش؟ لانه نفترض ملي تنقول x تنفيغ بلوس انفيني يعني واحد العدد كبير بزاف ولا واحد العدد غادي يكبر، دونك الا رفعناه او كاري غادي يزيد يكبر. هذاك الشيء علاش هنا عندنا بلوس انفيني. كون اكس تنفير موان انفيني يعني اكس ياخذ واحد القيمه صغيره بزاف اللي هي سالبه، ملي نرفعو كاري غادي تولي بوزيتيف، غتولي بلوس انفيني. دونك هذه قاعده ليميت ديال اكس او كاري سواء عند بلوس انفيني ولا عند موان انفيني راه ديما بلوس انفيني. تري بيان. غادي ناخذ مثال اخر. ليميت ديال موان 3x au carré plus 5x quand x tend vers moins l'infini. دونك شتولي هي الليميت. هنا عاوتاني عندنا فونكسيون بولينوميال عند موان انفيني ناخدو غير الحد اللي عنده اكبر درجه موان 3x au carré quand x tend vers moins l'infini. هنا شنو ندير؟ هنا راه عندنا موان 3 x au carré بحال عندنا موان 3 فوا x au carré. ليميت ديال برودوي ديال دو فونكسيون ولا برودوي نقدر نعتبر ناقص 3 راه بحال شي فونكسيون اللي هي كونستانت داله ثابته. النهايه ديال برودوي ديال دو فونكسيون راه هي النهايه ديال هذيك الفونكسيون فوا النهايه ديال الفونكسيون الاخر. دونك ليميت ديال موان 3 راه غتبقى موان 3، والليميت ديال اكس او كاري عند موان انفيني شنو هي؟ راه هي بلوس انفيني. دونك شنو يولي عندي؟ يولي موان 3 في بلوس انفيني. هي كاع نكتبوها باش تبان لينا موان 3 في بلوس لانفيني. عدد في الانفيني راه ديما تيعطيني الانفيني، تيبقى واش تكون بلوس موان اف ولا موان انفيني. هنا عندي الموان في بلوس راه ديما تعطيني الموان، كانت الموان في الموان تعطيني بلوس، بلوس في بلوس تعطيني بلوس. داكوغ.
دونك مع الوقت يفضل انه من هنا ديريكتومون تكتبوا هاد النتيجه. انا غير وضحت هنايا. داكوغ. نمشيو لمثال اخر. ليميت ديال باغ اكزومبل x au carré plus 4x plus 1 sur x moins 5 quand x tend vers moins l'infini. هنا شنو عندي؟ ما عنديش فونكسيون بولينوميال، عندي واحد الفونكسيون اللي مكتوبه سو فورم دين فراكسيون. الفوق كاين عندي بولينوم، من تحت بولينوم. هاد الفونكسيون شنو تنسموها فونكسيون راسيونيل. فونكسيون راسيونيل داله جذريه. ملي تنبغي نحسب النهايه ديال هادي عند موال انفيني و بلس انفيني، يمكن لينا يكفي اننا نكتفيو غير الفوق ناخذ لو تيرم اللي عنده اكبر دوغري، وتحت لو تيرم اللي عنده اكبر اكسبوزون. فوق اللي عنده اكبر بلو كون اكسبوزون، تحت بلو كون اكسبوزون. خديت اكس وكاري الفوق وتحت اكس، هادو هما اللي عندهم بلو كون اكسبوزون فوق وتحت. ومن بعد فاش تنفكر يوم فات ندير هاد المرحله، من بعد تنفكر انني ندير اختزال اكس وكاري على اكس. اكس وكاري راه هي اكس في اكس، واحد اكس غتمشي مع اكس وتبقى لي غير اكس وحده. quand x tend vers moins l'infini. Limite ديال x quand x tend vers moins l'infini راه هي moins l'infini. عندي غير x، هادي x فين غادي؟ moins l'infini، دونك غتاخد moins l'infini. داكوغ. كون كانت x tend vers plus infini معنات x غتمشي ل plus infini، نمشي نكتب هنا plus infini. دونك سي فاسيل. ناخدو مثال اخر. Limite ديال 5x plus 1 sur 12x moins 3 quand x tend vers plus l'infini. De même façon, ناخذ الفوق لو تيرم اللي عنده اكبر اكسبوزون اللي هو 5x quand x tend vers plus l'infini، ولتحت ناخذ 12x. اي باغ لا سويت كيف ما درنا هنا تنفكر في لا ريدكسيون، اختزال. اش يبقى عندي؟ ليميت هاد x تمشي مع x تبقى غير ليميت ديال 5 sur 2 عند بلوس لانفيني. نقدروا هادي x tend vers plus l'infini نقدر نجي نكتب لتحت هنا غير بلوس l'infini، اختصار لهاد الكتابه هادي. داكوغ. والنهايه ديال 5 سور 2 النهايه بصفه عامه ديال واحد العدد عند لانفيني بليس ولا موان لانفيني راه هي هذاك العدد. توجور ليميت ديال واحد النومبر راه كون اكس طون فير نيمبورت كيل سواء كان اكس طون فير بليس انفيني ولا موان انفيني ولا شي عدد راه تيبقى هذاك العدد. داكوغ. لا 5 سور 2 تبقى 5 سور 2. تري بيان. فوالا. غادي ناخدو امثله اخرين. ليميت ديال x au carré moins 4 على x moins 2 quand x tend vers 2. بغينا نحسبو هاد النهايه هادي، شنو غادي نديرو هنايا؟ عندي عدد، دونك غنمشي اول حاجه ندير هو نغومبلاسي داك العدد. الا رومبلاسيت هنا وهنا فوق نلقى 4 ناقص 4 صفر، لتحت 2 ناقص 2 صفر، خرج ليا 0 على 0. شنو قلنا على 0 على 0؟ واش يمكن ليا الفوق عندي 0 لتحت 0 واش يمكن لي نستنتج هنا لا ليميت ديال هاد الفونكسيون؟ نو. ملي تكون عندنا 0 على 0 تنسمي هذا فورم انديتيرميني، الشكل غير محدد. صافي دير انني خصني نمشي ندير شي تقنيه باش ما يخرجش ليا 0 على 0. شنو هما لي فورم انديتيرميني؟ راه عندنا 4 كان 0 على 0، وكاين لانفيني على لانفيني، وكاين لانفيني في الصفر، وكاين بلس لانفيني موان لانفيني. 4 لي فورم انديتيرميني اللي خصنا نعرفو كيفاش نتخلصو منهم باش نلقاو هاديك لا ليميت. دونك هنا في هاد الحاله شنو غادي ندير؟ كاين عندنا باغمي لي تكنيك اللي كنفكروا فيهم، اما تنفكر ندير لا فاكتوريزاسيون هادي ملي تيكون عندها دي بولينوم، اولا تنفكر ندير نفكر في الكونجوغي اللي هو المرافق. فوقاش نفكر في الكونجوغي؟ بقيت تيكون عندي الغاسي. داكوغ. بالنسبه للفاكتوريزاسيون راه بارفوا تنديروها حتى ملي تيكون عندنا لي غاسي. داكوغ. مع التمرين تتولوا عارفين شنو دير. بحال هنا ما عنديش لي غاسي الفوق وتحت، دونك اول حاجه نفكر فيها هي لا فاكتوريزاسيون. نحاول نفاكتوريزي لتحت. شنو عندي؟ x moins 2 هادي فونكسيون ولا بولينوم دو بروميير دوغري، هادي غادي نخليها. فوق هادي بولينوم دو دوزيام دوغري، هادي غادي نعملها. هادي تتبان ليا ايدونتيتي روماركابل. هاد 4 راه بحال عندنا 2 على بويسونس 2، دونك واش غتولي عندي؟ ديريكتومون نكتبوها هي x moins 2 فاكتور x plus 2.
متطابقة الهامة اللي شفتو في شحال هادي من الإعدادي. داكوغ تخي بيان. من بعد شنو غندير؟ هاد إكس موان دو تمشي مع هادي، شنو يبقى ليا؟ تبقى ليا غير ليميت ديال إكس بلوس دو كون إكس تنفيغ دو. دابا شنو غادي ندير؟ ملي اختزلت، شوف كنفكر في التعميل. ملي تندير التعميل تنديرو على اساس انه غادي يوقع واحد الاختزال. ملي تندير واحد يعني غيوقع واحد الغوديكسيون. ملي تندير هذيك الغوديكسيون، هذيك لينيميراسيون، تنحيد شي حاجه، من بعد ترجع عاوتاني نغومبلاسي بهذاك العدد نشوف شنو غادي يوقع. لقيت فورم انديتيرمينات تنعاود عاوتاني نفكر في دوطخ شوز. نقدر نفكر عاوتاني ندير فاكتوريزاسيون انكور اون فوا. هنا ملي نعوض بجوج امور ساهله، جوج زائد جوج راه هي 4 سالينا. دونك ما لقيتش مشكل هنا. داكوغ تري بيان. ناخدو اكزومبل اخر. ليميت باغ اكزومبل ديالاش ناخدو فوالا دونك x au carré moins 4x plus 1 sur voilà plus ندير هنا plus 3 d'accord sur x moins 1 quand x tend vers 1. هنا غادي نجي نحسب هاد الليميت. إلا جيت حسبت هاد الليميت، إلا عوضت بواحد الفوق غادي نلقى زيرو. ممكن تجربو. هنا واحد ناقص 4 زائد 3، واحد ناقص 4 زائد 3 راه هي صفر، واحد ناقص واحد صفر. شنو عندنا؟ فورم انديتيرميني. شنو تنمشي ندير؟ تنمشي نفكر في لا فاكتوريزاسيون. كناخد البولينوم اللي عندنا دوغري جوج الفوق هي اللي تنديرها الفاكتوريزاسيون. اما اللي عندها بروميير دوغري هذيك في لا بليبار دو طون ما تنقربوش ليها. بحال هادي بروميير دوغري ما نقربوش لها، نمشي نفاكتوريزي هنايا. باش نفاكتوريزي واحد بروميير دو دوزيام دوغري من بين الطرق اللي تنديرو هو تنخدمو بإيكواسيون. فوالا هادي اللي مبانش ليا الفاكتوريزاسيون. اولا بارفوا بحال هنا في هاد المثال هذا، مادام هادي راه تطانيولا في واحد وهادي كتطانيولا في واحد، دونك نقدر نشد هادي وندير لها لا ديفيزيون اوكليديان على هادي، وهداك الشيء اللي خرج ليا راه غادي نكتبو. داكوغ. حنا عندنا دابا جوج طرق. دونك ناخدو الميثود الاولى، ميثود 1 باش ندخلصو من هاد لا فورم انديتيرميني. شنو غادي ندير؟ بويسكو هنا هادي كتانيولا في واحد، عندنا زيرو، هادي تا هي كتساوي زيرو في واحد. دونك شنو غادي ندير؟ نقدر نمشي نفكر هنا في لا ديفيزيون اوكليديان. ندير اكس او كاري ناقص 4 اكس زائد 3 نقسم علاش على اكس ناقص واحد. غادي نذكركم بهاد لا ديفيزيون اوكليديان. تري بيان. كنشوف فاش نضرب اكس باش نحصل على اكس او كاري. نضرب في اكس. دونك شنو تندير؟ كنشد هاد اكس نضربو في هادو بجوج. كنبدا بهادي اكس في شحال؟ اكس او كاري فين تنكتبها؟ تحت من هادي. غير اوليو باش نكتب اكس او كاري هي النتيجه ديال هاد البرودوي تندير لوبوزي. وكاين اللي تيخلي اكس او كاري، غير هي كتختلف الطريقه هنايا. حنا افضل طريقه ضرب اكس في اكس او كاري والنتيجه كتب لوبوزي، كتب المقابل. ها هي موان اكس او كاري. دو ميم فاصون اكس في ناقص واحد، منساش هاد ناقص، اكس في ناقص واحد هي ناقص اكس. وملي نبغي نكتب هنا نكتب لوبوزي اللي هي بلوس اكس. غير وردو البال ملي تبغيو تكتبو هنايا، هادي ملي نضربها تعطيني اكس او كاري يعني الدوغري جوج، غنكتبها ديما تحت من هداك لو تيرم اللي الدوغري ديالو جوج. شوف هنا عندنا في هاد الكولون عندنا الدوغري جوج، هنا عندنا الدوغري واحد. دونك ديما يكونوا لي كولون نحترمو هاد القضيه هادي، كل كولون فيه دوغري واحد. من بعد شنو تندير؟ هنا ملي ضربت وكتبت لوبوزي هنا تنجي ندير الجمع. كنجمع هاد التيرم مع هاد شنو يعطينا؟ زيرو. كنجمع هاد لو تيرم مع هاد شنو؟ ناقص 4 اكس زائد اكس شحال تعطيني؟ ناقص 3 اكس. غادي نهبط هاد التيرم هذا هي بلوس 3. دابا شنو غادي ندير؟ كنمشي نشوف فاش غادي نضرب اكس باش نحصل على بالنسبه للزيرو. ما تنبقاوش نحسبو، تنهتم غير بلو تيرم اللي ما فيه الزيرو، اللي كاين على اليسار ما فيه الزيرو. غنبدا بهذا لأنه هذا تيساوي زيرو. شنو العدد اللي نضربو فيه اكس باش يعطيني موان 3 اكس؟ راه هو موان 3. كنضرب موان 3 في اكس ها هي موان 3 اكس، ولكن ملي نتبغي نكتب هنا تندير لوبوزي زائد 3 اكس. موان 3 في واحد هي موان 3 في ناقص 1 موان 1 هي 3. وهنا تنكتب لوبوزي. غنجمع دابا هادي زايد هادي زيرو وهادي زايد هادي زيرو.
دابا شكون اللي عندي شنو تعطيني هادي شنو العلاقه اللي تكون بين هاد المقسوم وهذا المقسوم عليه وهذا الكوسيون هذا الخارج هذا العلاقه هو انه ديما هاد الشيء اللي تيكون هنا شنو تيساوي الا كان لو غيس زيرو ديما تيساوي هذا في هذا قاعده هادي يعني alors x au carré moins 4x plus 3 d'après la division euclidienne شنو تساوي هاد المقسوم عليه في هذا x moins 1 فاش في x moins 3 شنو تندير ترجع للنهايه الليميت ديال x au carré ناقص 4x زائد 3 على x ناقص 1 كون x طون 1 شنو تساوي اما نكتب ديريكتومون ها الخارج لو قسمتها ديال هادي عطاتني هادي دي نقدر نكتب الليميت ديال x موان 3 ديريكتومون اولا نقدر نمشي هادي نعوضها بهادي ونخلي x ناقص 1 في بلاصه يعني شنو ندير هاك x ناقص 1 عامل لي x ناقص 3 على x ناقص 1 كون x طون 1 هادي تمشي مع هادي غتبقى لي الليميت ديال x ناقص 3 كون x طون 1 غنعوض 1 ناقص 3 راهي ناقص 2 تنكون ساليت جاوبت داكوغ هذه الطريقه الاولى كاينه طريقه اخرى حتى هي نكونوا قادرين نضبطوها اللي هي شنو هي فوالا méthode 2 هو انني شنو ندير غادي نمشي نفاكتوريزي هاد x او كاري ناقص 4x زائد 3 كندير تنفاكتوريزي هاد x او كاري ناقص 4x زائد 3 الا بغيت ندير الفاكتوريزاسيون ديال واحد قلنا نفاكتوريزي هادي ياك دونك الا بغيت دير الفاكتوريزاسيون ديال هادي من بين الطرق اللي تنقدروا نديرو هو انني نمشي نرجع هادي معادله نشوف فين تنعدم وتنستنتج الفاكتوريزاسيون هادي واحد القاعده شفناها في 5 اني يعني باغي نفاكتوريزي هادي غنجي ندير ايكال زيرو داكوغ نمشي نحسب دلتا ايكال كوا بي او كاري مع 4 سي بي راه هي ناقص 4 تو او كاري ناقص 4 في 1 في 3 لان 16 ناقص 12 هي 4 كبر من زيرو اذا يكون عندنا دو سوليسيون ناقص بي بلس غاسين دلتا على 2 ا وناقص بي دون تولي ناقص 4 راهي 4 زائد جذر ديال 4 راهي 2 على 2 في 1 2 تولي عندنا 6 على 2 راهي 3 ثم اكس 2 شنو تكون ناقص بي ناقص غاسين دلتا سور 2 ا تكون 4 موان غاسين 4 سي 2 سور 2 تولي 2 على 2 راهي ملي تنلقاو السوليسيون ديال هادي دابا شنو غادي نستنتج دابا الفاكتوريزاسيون ديال هادي شنو تندير x او كاري موان 4x غنذكر بالفاكتوريزاسيون شنو تندير كنمشي لهاد الكوفيسيون اللي كاينه تنكتبو هنا وكنفتح قوس شحال كاين عندنا هنا واحد ملي تيكون واحد بلا ما تكتبو فتح ديريكتومون قوس كان شي عدد اخر من واحد اللي ديك الساعه كتبو هنايا داكوغ بحال 3 نجي نكتب 3 ونفتح قوس اما ملي تيكون واحد ديريكتومون فتح غير القوس بلا ما تكتب واحد لانه ملي ما تكتبش واحد انا راه بحال كاين عندنا واحد داكوغ لداخل شنو تندير كنجي ندير x ناقص بروميير سوليسيون اللي هي 3 فاكتور x ناقص دوزيام سوليسيون اللي هي 1 صافي سالينا الا خديتي هادشي درتي لي ديفلوبمون غتلقى هادشي داكوغ وشنو تنستنتج دو رجع لا ليميت اللي كانت هادي x وكان ناقص 4x زائد 3 على x ناقص 1 كون x طون 1 هي الليميت ديالاش عوض نكتب هادشي نجي نكتب هاد الفاكتوريزاسيون هادي x ناقص 3 عامل لي x ناقص 1 على x ناقص 1 كون x طون 1 هادي مشات مع هادي بقى لي الليميت ديال x ناقص 3 كون x طون 1 نعوضو 1 ناقص 3 راهي 2 تنكون جاوبت على السؤال داكوغ دونك كيف ما شفتو امور بسيطه طريقتين بجوج صحاح غير هو تيبان لي الطريقه ديال ديفيزيون اوكليديان شويه سريعه داكوغ تري بيان دابا غادي نحاولو ندوزو لحاجه اخرى عطي شي مثال اخر
ليميت باغ اكزومبل ديال اكس او كاري موان اكس على اكس ناقص موان اكس طونفير موان زد. داكوغ. هنا اللي جينا نعوضوها نلقاو زيرو على زيرو فورم انديتيرميني. دونك في هاد الحالة شنو ندير؟ نفكر في الفاكتوريزاسيون. ليميت ديالاش x فاكتور x plus 1 sur x plus 1 quand x tend vers moins 1 فاكتوريزي الفوق bx بان ليا نقدر نفاكتوريزي bx. ابخي هادا يمشي معانيش غتبقى لي ليميت ديال x quand x tend vers moins 1 نمشي نعوض هاد x ب moins 1 دونك غتكون عندي moins 1 دونك جاوبنا على السؤال. داكوغ مكاينش مشكل. فوالا تري بيان. دابا غادي نحاول نبقاو غير في لي ليميت اللي ما فيهمش ديفيكولتي ومن بعد اون بروغريس نبقاو غاديين وتنشوفو لي ليميت اللي فيهم شويه د الخدمه. داكوغ شو دقه دقه. دابا غادي نمشي نحسب الليميت ديالاش باغ اكزومبل ديال x au carré plus racine x sur x racine x quand x tend vers plus l'infini. فوالا الفوق ما عندناش بولينوم والتحت ما عنديش بولينوم. الفوق عندي بولينوم وعندي واحد الفونكسيون اللي فيها الغاسين و تيبان لي هنايا هاد الفونكسيون اللي فيها الغاسين هنا بحال زربت شويه. غنعطيكم بعدا واحد اون فونكسيون فيها الغاسين تعرفوا بعدا كيفاش تعاملوا معاه اللي نشوفوا هاد الحاله هادي. غنعطي مثال اخر مثلا ليميت ديال غاسين ديال x au carré plus 7x moins 2 quand x tend vers مثلا moins l'infini. هنا ملي تنبغي نحسب النهايه ديال هادي الا كان x tend vers عدد نمشي ندير غير رومبلاسي الامور ما فيهاش مشكل. ملي تكون بليس انفيني موان انفيني واحد الفونكسيون فيها الغاسين سموها اون فونكسيون ايراسيونيل ياك. شنو تندير في هاد الحاله؟ هنا تنمشي بعدا ندير ليميت ديال هداك الشيء اللي كاين داخل. اون ليميت ديال x au carré plus 7x moins 2 عند موان انفيني شناهي؟ هي الليميت فقط ديال x au carré لان هادي فونكسيون بولينوميال تناخدو غير هداك لو تيرم اللي عندو بلو غون اكسبوزون. باختصار نقدر نكتب تحت غير موان انفيني هاديك x طون فيغ موان انفيني نقدر نكتبها غير بهاد الشكل. والليميت ديال x au carré عند موان انفيني قلنا شناهي راه هي بلوس انفيني. علاش؟ لانه هنا عندنا هاد ليكسبوزون بيغ. داكوغ ديما الكونتيتي تتكون بوزيتيف. تري بيان. دونك ملي تنستنتج ان النهايه ديال داكشي اللي كاين داخل بلوس انفيني قاعده ديال الجذر ديال بلوس انفيني راه هو بلوس انفيني. الغاسين ديال بلوس انفيني هي بلوس انفيني. دونك اين فوا تلقى النهايه ديال داكشي اللي كاين داخل جي ديريكتومون استنتج الليميت ديال غاسين ديال اكس او كاري بلوس 7 اكس موان 2 كون اكس طون فيغ موان لانفيني اوليو تجي تكتب جذر هاك جذر بلوس انفيني ومن بعد تكتب لي بلوس انفيني. هاد الكتابه مع تقدروا ديروها في الوثائق ولكن في التحرير ما ديروهاش. جي ديريكتومون كتب النتيجه بهذا الشكل هذا. داكوغ الليميت ديال الغاسين ديال التعبير راه هي بلوس انفيني. تري بيان. دابا غادي نمشيو لنوتر اكزومبل. فوالا دونك كناخدو باغ اكزومبل ليميت ديال x plus racine x, d'accord, sur x racine x. ديرنا x au carré حنا عند بلوس انفيني. هنا اللي درنا النهايه ديال هادي راه هي بلوس انفيني والنهايه ديال الغاسين نشوفو النهايه ديال داكشي اللي كاين داخل النهايه ديال بلوس انفيني والغاسين ديال بلوس انفيني تبقى بلوس انفيني. واش يولي عندي بلوس انفيني بلوس انفيني راه هي بلوس انفيني والتحت هادي بلوس انفيني وهادي بلوس انفيني. بلوس انفيني في بلوس انفيني تبقى بلوس انفيني. هذا شنو فورم انديتيرميني شكل غير محدد. بالتالي كيفاش غادي نحيد هاد الفورم انديتيرميني؟ غادي نشوف اما في الغالب حنا تنفكروا في الفاكتوريزاسيون ولا كونجي.
بارفوا ملي تيكون عندنا فراكسيون تنفكروا اننا نسيباريو لي تيرم اللي كاينين في يعني هاد الفراكسيون نخرجوا لنا دو فراكسيون ولا 3 فراكسيون سا ديبون على لي تيرم اللي كاينين الفوق. يعني كنقولوا بالعربيه تنفرقوا الكسر. كيفاش كنفرقوا الكسر؟ شوفوا معايا. بلوس انفيني دونك شنو تندير؟ كنشد هاد لو تيرم تنقسمو على هذا بلوس هاد لو تيرم على هذا. هادي قاعده عندي ا بلوس بي سور سي راه هي ا على سي زائد بي على سي. ولا كانت عندنا هاد الكتابه نقدروا نكتبوها ايضا تاع هاد الشيء. القواعد اللي خصنا نضبطوهم مزيان. هاد التكنيك تنستعملها بزاف في لو دوفوار حتى في ليكزاماناسيون. عقلوا لها مزيان انكم تحكموا. بارفوا بعض المرات تقدر الفاكتوريزاسيون تعطيكم والو تقدر تجاوبوا بشكل بسيط وسريع، هو انكم تفكروا غير انكم تفرقوا الكسر هذه ملي تكون عندنا فراكسيون. داكوغ دونك ندير اكس او كاري على اكس راسين اكس ونشوفوا شنو غادي تعطينا. بلوس راسين اكس على اكس راسين اكس. هادي من بعد تمشي مع هادي، واحد دو اكس هنا تمشي مع دو اكس دونك شتولي عندنا فوق تبقى غير اكس والتحت يبقى هاد الغاسين اكس بلوس 1 sur x بلوس انفيني على بلوس انفيني فورم انديتيرمين. دونك حنا خصنا نشوف كاين ندير نتخلصو واحد على بلوس انفيني راه زيرو. هادي ما فيهاش مشكل، هادي راه معروفه ديما تيكون عدد على لانفيني سوا بلوس انفيني ولا موان انفيني. هادي قاعده عدد على لانفيني ديما زيرو. تري بيان. هنا نقدر نفكر انني نحيد هاد الغاسين هاد الغاسين اكس. وكاين اللي كيدغيا تيقول لك انا بلوس انا غادي هاد اكس نقدر نكتبها هي غاسين اكس او كاري. هي غاسين اكس في غاسين اكس تمشي مع واحد غاسين اكس مع غاسين اكس تبقى لي غير غاسين اكس. وكاين اللي غادي يضرب فوق في غاسين اكس وتحت في غاسين اكس. شنو تولي عنده؟ تولي عندك اكس فوق الا ضربتي فيه غاسين تولي اكس غاسين اكس، والتحت الا ضربتي غاسين اكس في غاسين اكس تولي هي غاسين اكس او كاري. هي شحال؟ هي اكس. غاسين اكس او كاري هي اكس. اما هذه غادي نخلوها من بعد هاد لو اكس يمشي مع هاد لو اكس. شتبقى ليا ليميت ديال غاسين اكس زائد 1 سور اكس 1 بلس انفيني. شنو تولي عندنا؟ هادي بلس انفيني وهادي واحد على بلس انفيني شحال هي زيرو. دونك تولي عندنا بلس انفيني بلس زيرو شحال؟ راه هي بلس انفيني. هو سي ميو انني نجي نكتب بلس انفيني هادي ما نكتبهاش ونجي ندير جوستيفيكاسيون بحال هكا كار ليميت ديال غاسين اكس عند بلس انفيني شنو تعطينا؟ تعطينا بلس انفيني. علاش هادي بلس انفيني؟ لانه اكس نهايه ديالها بلس انفيني والغاسين ديال بلس انفيني هو بلس انفيني. اي بهاد الشكل هذا ليميت ديال 1 سور اكس عند بلس انفيني راهي واحد على بلس انفيني شحال؟ هي زيرو. وسي ميو تكتبوها بحال هكا الجوستيفيكاسيون. داكوغ تري بيان. ماتنون نقدروا نعطيو واحد ان اوتر اكزومبل بحالاش مثلا نقدر مثلا فوالا ليميت ديال اكس او كاري ناقص 4 اكس زائد 3 على اكس او كاري مثلا موان اكس. فوالا كون اكس طون فيغ 1. هنا إلا عاودنا الفوق والتحت غادي تلقى الفوق زيرو والتحت زيرو. يمكن ليك متأكد. داكوغ. وبالتالي هنا شنو غادي ندير؟ نفكر في الفاكتوريزاسيون سيرتو ملي تكون عندي بولينوم على بولينوم. شتي مادام ان هادي بولينوم دو دوزيام دوغري ولقيناها كتنعدم في واحد صافي ان هادي تتقبل القسمة على اكس ناقص هداك العدد اللي هو واحد. ديما تلقى شي بولينوم تنعدم في عدد مثلا ا يعني هذيك البولينوم راه تتقبل الي ديفيزي بار اكس موان ا. دونك مادام هادي نعدمت في واحد دونك تتقبل القسمة على واحد. تتقبل القسمة على اكس ناقص هذاك العدد اللي انعدمت فيه اللي هو واحد. دونك نقدر نجي ندير هنا باش نفاكتوريزي التعبير نجي ندير اكس او كاري موان 4 اكس بلس 3 نشدها نقسم على اكس ناقص واحد كيف ما درنا قبيله. دونك شنو غتعطيني؟ هنا ندير اكس في اكس ها اكس او كاري نكتب هنا لوبوزي و اكس في ناقص واحد هي ناقص اكس نكتب لوبوزي اللي هو اكس. هادي زيرو هنا تعطينا 4 اكس نهبطو هاديك 3 بحال جو كخوا راه نفس البولينوم اللي كنا خدمنا قبيله. عاوتاني هنا فاش نضرب اكس باش نحصل على موان 3 اكس في موان 3 موان 3 في اكس موان 3 اكس نكتبو لوبوزي 3 اكس موان 3 في موان زيرو هي 3 نكتبو لوبوزي موان 3 زيرو. فوالا دونك الفاكتوريزاسيون ديال هادي شناهي؟ راه هي هادي مضروبة في هادي
قال لي كيفاش فاكتوريزي هذه حتى نقدر ندير لها بولينوم، نقدر ندير ليها ديفيزيون اوكليديان، ولكن هنا تتبان لي طريقه اخرى افضل بويسكو عندي غير دو تيرم. هنا الفاكتوريزاسيون راه واضحه، راه هي اكس فاكتور اكس موان اكس اكس موان زيرو. دونك دابا شنو يولي عندي؟ شوف معايا الليميت ديال اكس او كاري ناقص 4 اكس زائد 3 على اكس او كاري موان اكس كون اكس طون فيغ ان. الفوق هاد التعبير هذا اللي هو هذا شنو يساوي؟ هذا في هذا، هاي اكس ناقص واحد في اكس ناقص هذا، كنديرو بهذا في هذا، ملي تيكون عندنا لو غيس تيكون زيرو. داكوغ. ولتحت فاكتوريزاسيون واضحه هنايا، راه هي اكس فاكتور اكس موان زيرو كون اكس طون فيغ ان. هادي مشات مع هادي، اش بقى ليا؟ بقى ليا غير ليميت ديال اكس موان 3 على هاد لو اكس هذا كون اكس طون فيغ ان. دابا ملي درت الفاكتوريزاسيون ودرت الريدكسيون اختزلت، دابا نرجع ندير التعويض. هنا واحد تولي واحد ناقص 3 ناقص جوج، ناقص جوج على واحد هي ناقص جوج، تنكون جاوبت على السؤال. داكوغ. تري بيان. ناخدو ان اوتر اكزومبل. ملي تتكون عندي x plus 5 على x moins 2 كون x tend vers 2 plus. هنا خصني نفهم شنو المعنى ديال هذاك 2 plus. ملي تنلقاو شي ليميت بحال x tend vers 2 plus ça veut dire ان x tend vers 2 et x supérieur à 2. x tend vers 2 avec ce x il est supérieur à 2. داكوغ. باختصار تنكتبو حنا سيت فورم. غادي نجي هنايا نعوض. شنو غتعطيني؟ هنا ملي نعوض ب 2 تولي 2 بلس 5 سي 7، ولتحت ملي نعوض ب 2 شنو غتعطيني؟ زيرو. حنا ما خصوش يكون عندنا زيرو في المقام. دونك هنا في هاد الحالة متى نخرج لينا الفوق عدد تيخالف زيرو لتحت كاين زيرو، شنو تنمشي ندير؟ كنمشي نشوف هاد لو تيرم هذا، كنمشي نحدد ليه لو سين ديالو، نعرف الاشاره ديالو واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. الا كان هذا بوزيتيف كنجي ندير واحد بلس هنا على زيرو، كان نيجاتيف تندير واحد موان هنا على زيرو. داكوغ. وغادي نهضر على هذاك زيرو موان زيرو بلس شنو تيعني. داكوغ. ونمشي دابا نحدد لو سين ديال اكس موان، سين ديال اكس موان 2. فوالا هاهي نديرو واحد طابلو هنا اكس وهنا اكس موان 2 موان انفيني بلس انفينيتي ينعدم هذا، باش نعرف فين ينعدم كندير اكس موان 2 ايكال زيرو، نحل هاد المعادلة. دونك تينعدم في جوج. حنا عارفين كيفاش نحدو لو سين ديال واحد البولينوم دو بروميير دوغري. هنا كندير لو سين ديال ا، وهنا العكس. هنا راه هاد العدد اللي مضروب في اكس راه هو واحد، دونك إلي بوزيتيف هنا يكون العكس دونك نيجاتيف. دابا غادي نرجع هنايا، شنو ندير؟ ليميت ديال اكس بلس 5 على اكس موان 2 كون اكس طون فيغ 2 بلس تكون هي 7 سور 0. و 0 بلس ولا 0 موان كنمشي نشوف ملي تكون عندنا هنا بلس كنشوف لا دروات ديال 2 في الجدول. لا دروات ديال 2 في الجدول كيديروا لو سين ديال التعبير، هي بوزيتيف. هاد التعبير بوزيتيف ملي تيكون اكس كبار من جوج، لا دروات ديال جوج بوزيتيف. هنا كندير بلس. توجور ملي تيكون عندنا عدد على 0 بلس ولا 0 موان راه ديما تكون عندنا لانفيني، تيبقى واش بلس انفيني ولا موان انفيني على حسب الاشاره. هذا راه بوزيتيف، تكون عندنا بلس. هاد 0 بلس راه تعني واحد العدد ماشي هو زيرو، كاين واحد العدد موجب ولكن قريب من زيرو، سوا فاصله شي حاجه. داكوغ. اذا بوزيتيف على بوزيتيف سا دون بلس، دونك غتكون بلس انفيني. وعقلوا عليه ديما عدد على زيرو سواء كان 0 بلس ولا 0 موان ديما النتيجه تكون لانفيني. تيبقى واش بلس انفيني ولا موان كتشوفوا الاشاره ديال النيميراتور والدينوميراتور. تري بيان. ناخدو اكزومبل اخر. ليميت ديال 2x moins 3 sur x au carré. Voilà. x au carré مثلا
نوضع كون إكس تون فيغ أن بلوس. غادي نعوضو هنايا، إلا عوضت شنو غادي يولي عندي هنا؟ تولي عندي موان زان، ولتحت تولي عندي صفر. تيكون عندي في المقام زيرو، طابلو تسين ديال هادشي اللي كاين في المقام. دونك ها هو طابلو تسين، داكوغ. هنا إكس أو كاري موان زان موان لانفيني بلوس لانفيني. شوف فين هادشي فين ينعدم، هاهي إكس أو كاري موان زان كتساوي زيرو، صافي إكس أو كاري كتساوي أن، صافي كو سوا إيكالا أن أو موان زان. دونك نكتبهم بالترتيب، موان زان على اليسار و أن على اليمين. هادا خصها تكون مرتبة ترتيب تزايدي. هنايا هنا كنديرو الإشارة ديال أ، يعني هداك العدد المضروب في إكس أو كاري، دونك بلوس، هنا بلوس و هنا موان. دابا رجعنا باش نشوف هنا زيرو بلوس ولا زيرو موان. دونك ليميت ديال 2x موان 3 على إكس أو كاري موان 1 كون إكس طون فيغ أن بلوس ناقص واحد تبقى في بلاصتها، وهنا زيرو باش ندير بلوس ولا موان كنمشي نشوف لا دروات ديال واحد، تكون بلوس كنشوف لا دروات، إلا كانت هنا موان كنشوف لا غوش ديال واحد. ها واحد لا دروات ديالو هو هذا كي داير لو سين هنايا بلوس، دونك كنجي ندير هنا بلوس. كون كانت عندي هنا ان موان يعني نشوف لا غوش ديال ان، تكون لو سين كي دايره تكون موان نجي ندير هنا موان، داكوغ. دونك في هاد الحالة شنو غادي نكتب؟ غادي نكتب لانفيني و تيبقى الإشارة نيجاتيف على بوزيتيف تيعطينا توجور ان نومبر نيجاتيف تنكونو سالب. دونك هاد الطابلو سين ضروري خصك ديرو في الورقة، يعني هادشي كامل هذا نكتبو في ورقة التحرير، يعني تنهضر على لي دوفا وحتى في الامتحان الوطني، داكوغ. دابا غادي ندوزو لحاجة أخرى أو ندوزو لمثال آخر، داكوغ. هادشي راه امبورطون تعقلو عليه الله يرضي عليكم. ناخدو مثلا فوالا par exemple x au carré moins 8 sur voilà x à la puissance 3 x moins 2 quand x tend vers 2. هذه اللي حسبناها 2 à la puissance 3 هي 8، 2 fois 2 fois 2 3 fois donc c'est 8 تاع 2 moins 2 زعما غيكون عندنا 0 على 0 فورم انديتيرمين. في هذه الحالة شنو تندير؟ نفكر في الفاكتوريزاسيون. في الفاكتوريزاسيون كاين عندنا بزاف التقنيات، شفنا ديفيزيون اقليديه، شفنا دابا المره ترجع معادله ديال اللي كان عندنا بولينوم دو دوزيام دوغري. بارفوا تنقدروا نفكروا في لي زيدونتيتي غاماخا متطابقات الهام، داكوغ، تما ما تنسوهمش. هنا غندير واحد المتطابقه اللي شفتها في السانكيام. شنو هي المتطابق؟ انا نكتبها لكم، راه ديجا شفتوها. تكون عندنا ا على بويسونس 3 ناقص بي على بويسونس 3. شنو تتساوي هادي؟ راه هي ا ناقص بي، داكوغ، فاكتور كوا ا او كاري زائد ا بي بلوس بي او كاري. هادي خاصهاش تنسى، هادي شفتوها في سانكيام اني هادي، وهاد السنة تحتاجوها بكثرة. عندكم هادي وعندكم هادي كنحتاجوها في الفاكتوريزاسيون. ا على بويسونس 3 بلوس بي على بويسونس 3 شنو تتساوي؟ ا بلوس بي فاكتور ا او كاري موان ا بي بلوس بي او كاري. هادو خاصهم يتحفظوا الله يعطي عليكم، داكوغ. إذا هنا شنو تيبان ليا؟ تيبان ليا نقدر نكتب هادي x على بويسونس 3 و 8 راه هي 2 على بويسونس 3، داكوغ، على x موان 2 غير باش تبان ليا ليدونتيتي مزيان. هي ابخي هنا نفاكتوريزي، هنايا نطبق هاد ليدونتيتي هادي. دونك شنو نجي نكتب؟ x موان 2 فاكتور كوا x au carré بلوس هاد x فوا 2 راه هي 2x بلوس هاد 2 au carré شحال؟ راه هي 4 على x موان 2 quand x tend vers 2. هيا كتبتها ديريكتومون. هادي تمشي مع هادي، شنو يبقى ليا؟ تبقى ليا ليميت ديال x au carré بلوس 2x بلوس 4 quand x tend vers 2. غنعوض 2 à la puissance 2 donc c'est 4. 2 fois 2 donc c'est 4 plus 4 donc c'est
دوز تنكون ساليت. داكوغ. دابا غادي ندوزو لحاجه اخرى، ناخدو اكزومبل اخر بحالاش مثلا فوالا ليميت ديال باغ اكزومبل راسين اكس موان 1 sur x moins 1 quand x tend vers 1. فوالا بغيت نجاوب هنايا غنعوض بواحد غنلقى زيرو على زيرو فورم انديتيرميني. فورم انديتيرميني. واش غندير في هاد الحالة هادي؟ quand x tend vers 1 هنا كاين عندنا جوج طرق. نقدر نمشي هنايا ندير بحال هكا، هاد راسين اكس ناقص واحد نخليها، وهاد اكس هادي نقدر نكتبها هي راسين اكس او كاري. علاش هادو اكس درت ليه راسين؟ علاش درتو تحت الجذر هنايا؟ لانه ملي تنقول اكس طون فير 1 يعني اكس قريب من واحد، صافي غيكون بوزيتيف، تنهضر غير العدد اللي قريب من واحد. دونك نقدر نكتب راسين اكس او كاري، هاد اكس نعوضو براسين اكس او كاري، واحد يبقى في بلاصتو، يا ابخي نفاكتوريزا تولي عندي راسين اكس موان 1 نتا شنو تولي عندي؟ نديرها بحال عندنا 1 او كاري، دونك عندي ايدونتيتي روماركابل هي راسين اكس موان 1 فاكتور راسين اكس بلس 1 اكس طون فير 1. من بعد هادي تمشي مع هادي، واش يبقى ليا؟ ليميت ديال 1 سور راسين اكس بلس 1 كون اكس طون فير 1. وبالتالي شنو ندير؟ نعوض هنا راسين واحد هي واحد، واحد زائد واحد جوج، غتخرج لي واحد على جوج، تنكون ساليت. داكوغ. دونك هادي طريقة. كاينة طريقة أخرى اللي غادي نستعملو فيها واحد لا تكنيك اللي تا هي مهمة هاد السنة اللي هي الكونجوغي. بون شنو هي هاد لا تكنيك؟ بون تبعو معايا الله يرضي عليكم. ناخدو هاد المثال نيت اللي خدمت دابا، ليميت ديال راسين اكس موان 1 سور اكس موان 1. حنا لقينا فورم انديتيرميني ياك؟ غنشوف كيفاش تنحيد هاد الفورم انديتيرميني اللي بغيت نوظف هاد الكونجوغي. الكونجوغي حنا عادة كنا كنديرو إلا بغينا نحيدو الجذر المقام، ماشي بالضرورة، ممكن الكونجوغي نديروه حتى إلا بغينا حتى إلا بغينا نحيدو شي جذر كاع من البسط ما عندناش مشكل. داكوغ. لأن هنايا الهدف ديالي شنو هو؟ باش نحيد هداك الفورم انديتيرميني، ماشي الهدف ديالي أنه بجيد نحيد المقام ولا نحيد البسط. داكوغ. دونك شنو غندير؟ غنمشي أنا لهاد هادشي اللي عندي هنايا، نضرب في الكونجوغي ديال هذا. شنو الكونجوغي ديال هذا؟ هو راسين اكس بلس 1 نضرب فيه الفوق والتحت، شوف شنو غادي يوقع. شوف معايا، غتولي هادي اللي ضربنا في الكونجوغي ديالها ايا نكتبوها ديريكت، نكتبو الريزلتا ديالها ديريكت، هي راسين اكس او كاري ناقص 1 او كاري، والتحت اكس ناقص واحد في الكونجوغي راه هي راسين اكس بلس 1. فهمتو شنو درت؟ هاي باش ما تدوخوش غنحيد هادي، شديت هذا ضربته في الكونجوغي ديال اللي هو راسين اكس بلس 1. داكوغ. ولتحت هذا في الكونجوغي ديال هذا، يعني خدينا البسط والمقام ضربناهم في الكونجوغي ديال هذا اللي هو راسين اكس بلس 1. من بعد غنبسطو لتحت يبقى داكشي كيف ما هو، والفوق غادي ايدونتيتي روماركابل اللي هي راسين اكس او كاري موان 1 او كاري كون اكس طون فير 1 اللي هي شنو هي؟ راسين اكس او كاري هي اكس ناقص واحد على اكس ناقص واحد عامل لي راسين اكس بلس 1. باغ لا سويت هادي غادي تمشي مع هادي، شنو يبقى ليا؟ تبقى ليا ليميت ديال 1 سور راسين اكس بلس 1 بحال كيف ما خرج لينا قبيله. داكوغ. ملي غادي نعاود واحد تخرج ليا واحد على جوج وتنكون ساليت. داكوغ. دونك سي تري فاسيل، خصني غير نردو البال. تري بيان. دابا شنو غادي ندير؟ غناخدو شي اكزومبل اخر. شوفوا دابا راه خدينا واحد دي زيكزامبل اللي هما مختلفين وتنستافدو اشاك فوا تنشوفو واحد الطريقه. شفنا المثال ديال هاد الكونجوغي، غادي ناخد مثال اخر على الكونجوغي. داكوغ. فوالا ليميت ديال مثلا فوالا ناخدو فوالا دونك نقدروا مثلا ناخدو فوالا
voilà, x moins 4 à la racine x moins 2. Quand x, par exemple, tend vers 4. نجي نعوض هنايا. إلا درنا 4 moins 4, donc c'est 0. Racine 4, 2, 2 moins 2, donc c'est 0. Forme indéterminée. Très bien. كان دي تنحيد هاد فورم انديتيرميني. هنا تيبان لي واحد الغاسين في المقام، دونك نقدر نفكر في الكونجيغي، نضرب في الكونجيغي ديال هذا الفوق والتحت. شنو الكونجيغي ديال هذا؟ راه هو غاسين اكس بلس 2. دونك غنجربوها. دونك فين ما يكون عندنا الغاسين نفكروا في كونجيغي. x tend vers 4. دونك غنضربو في الكونجيغي تولي عندنا x moins 4 فاش في غاسين x بلس 2 والتحت تولي عندي غاسين x moins 2. ضروري نديرو هاد الاقواس فوا غاسين x بلس 2. x tend vers 4. x tend vers 4. هنايا اش غيولي عندي x moins 4 غتبقى فاكتور غاسين x بلس 2. وهنا ايدونتيتي روماركابل تولي غاسين x au carré اللي هي x moins 2 au carré راه هي 4. ندير ايدونتيتي روماركابل a ناقص b عامل a زائد b راه هي a au carré ناقص b au carré. إلا حسبناها تعطينا x moins 4. هادي مشات مع هادي. شنو تبقى ليا؟ تبقى ليا غير الليميت ديال غاسين x بلس 2 كون x tend vers 4. دابا ملي ضربت في الكونجيغي واختزلت، دابا نرجع ندير التعويض نعوضو ب 4. راسين 4 سي 2 2 بلس 2 دونك سي 4 سالينا. داكوغ دونك سي فاسيل. ناخدو مثال اخر. limite voilà par exemple voilà donc شنو غادي نقدر ناخد racine par exemple 1 plus x au carré moins 1 sur x tend vers 0. إلا عوضنا الفوق هنا بزيرو راسين 1 دونك سي 0. عوضنا لتحت بزيرو دونك 0. فورم انديتيرميني. شنو غادي ندير هنايا؟ غندير غاسين نقدر نفكر فيه كونجيغي. شنو الكونجيغي ديال هذا؟ هو هاد الغاسين كامل ما تقربش ليه تنغير فيه حتى حاجه بلس 1. بحال عندنا a موان b. الكونجيغي ديالها هو a بلس b. دونك غنضربو في هاد الكونجيغي ديال هذا الفوق والتحت. اش يولي عندي؟ هيا نجي نكتبها 1 بلس x au carré moins 1 على x quand x tend vers 0 هي تساوي هي الليميت ديالاش x tend vers 0 ديالاش نضرب هذا في الكونجيغي ديالو. دونك اما توضحها هنايا ولا تجي ديريكت مكتب هذا او كاري ناقص هذا او كاري كتبها النتيجه. داكوغ من الاحسن نكتبها النتيجه. انا غنوضح 1 بلس x au carré ناقص 1 فاكتور في المرافق ديال هذا الكونجيغي ديال هذا اللي هو غاسين 1 بلس x au carré مالا بلس 1. علاش؟ على هاد لو x في المرافق ديال هذا اللي ضربنا فيه الفوق اللي هو غاسين ديال 1 بلس x au carré بلس 1. تري بيان. هنا ملي تنضرب في الكونجيغي ديما تنحصل على ايدونتيتي روماركابل a moins b فاكتور a بلس b راه هي a au carré moins b au carré يعني غاسين ديال 1 بلس x au carré 2 au carré ناقص 1 au carré على x فاكتور غاسين ديال 1 بلس x au carré plus 1 quand x tend vers 0. Très bien. شنو اللي عندنا؟ نحيدو هاد لو كاري تحيدينا هاد الغاسين. شنو تبقى ليا 1 بلس x au carré moins 1 على x فاكتور غاسين ديال 1 بلس x au carré plus 1 quand x tend vers 0. شنو تبقى ليا؟ هي الليميت ديال x au carré لأن هادي هتمشي مع هادي. علاش؟ على x فاكتور 1 plus x au carré plus 1. من بعد شنو غادي ندير؟ انا نقدر نكمل غير هنايا ايكال داكوغ. دونك هي الليميت ديالاش واحد x au carré هي x فوا x غتمشي واحد x مع هاد x غتبقى ليا غير x فوق. اش غتبقى ليا هنايا؟ 1 plus x au carré plus 1 quand x tend vers 0. دابا غادي نعوض
فوق نعوض بزيرو عطاتني زيرو ياك، تحت إلا عوضت بزيرو راسين أن هي أن بلس أن دو. زيرو على أي عدد غير منعدم نون نول توجور إيكال زيرو. ساليت صافي جاوبت على الكيسيون. داكوغ. كندير الكونجيغي من بعد تيبان ليا واحد الاختزال، ملي تنسالي مع داك الاختزال تنسامبليفي ونختزل فوالا تيبان ليا انني جاوبت. بارفوا تقدر دير الكونجيغي وتختزل وتلاحظ انه مازال عاوتاني تيخرج ليك فورم انديتيرم، تجرب عاوتاني دير تفكر في لا بليبار دي طون تفكر عاوتاني في الفاكتوريزاسيون. درتي الكونجيغي ما عطاك والو دونك تزيد تكمل بالفاكتوريزاسيون، او لا درت الفاكتوريزاسيون ما عطاتني والو تنزيد نكمل. قد عطاك فورم انديتيرم تعطيك فورم انديتيرم دونك راه مازال ما وصلتيش تعاود تكمل ب الكونجيغي ولا الفاكتوريزاسيون على حساب باش بديتي نتايا. داكوغ تري بيان. دابا غادي ندوزو لواحد ليكزومبل اخر. دونك شنو ليكزومبل اللي نقدروا ناخذوا فوالا دونك ليميت بار اكزومبل ديال فوالا voilà donc x au carré moins 1 sur x à la puissance 3 plus 1 quand x tend vers moins 1. الخدمة النهائية هنا إذا جيت عوض الفوق نلقى زيرو لتحت نلقى زيرو، هذا تخرج لي موان 1 موان 1 بلس 1 دونك زيرو على زيرو، دونك زيرو على زيرو فورم انديتيرمين. شنو غادي ندير هنا؟ نفكر في الفاكتوريزاسيون. هنا الفاكتوريزاسيون ما فيهاش مشكل، بسيطة. علاش بسيطة؟ ما ندير لا ديفيزيون اوكليديان لا والو. اكس او كاري موان زا دير ايدونتيتي روماركابل، هاد ان بحال عندنا ان او كاري دونك هي الليميت ديالاش اكس موان زا فاكتور x plus 1 d'accord. ولتحت هذه راه ايدونتيتي روماركابل x à la puissance 3 plus 1 à la puissance 3. 1 راه بحال عندك 1 à la puissance 3، يعني هنا نستعمل هاد القاعده هادي، هاد ليدونتيتي هادي a à la puissance 3 plus b à la شنو تاع الفاكتوريزاسيون ديالها. دونك شنو تولي x plus 1 فاكتور كوا x au carré moins x في 1 راه هي ندير واحد الموانو x في 1 راه هي x plus 1 au carré راه هي 1 d'accord. quand x tend vers 1 من بعد هاد x plus 1 ماشي ما هادي شنو تبقى ليا بلاتي اتونسيون فوالا سي بيان. دونك شنو يبقى ليا؟ غتبقى ليا ليميت ديال x موان 1 علاش x au carré moins x plus 1 quand x tend vers 1. دونك ملي نعوض الفوق نلقى زيرو ولتحت ملي نعوض هنا 1 تبقى لي 1 1 moins 1 0 plus 1 donc c'est 1. donc 0 على أي عدد sur n'importe quel nombre non nul donc toujours il est 0 donc c'est nul d'accord. غادي نذكر بواحد des propriétés qui sont voilà essentielles خاصكم تكونوا ضابطينهم مزيان. راكم ديجا شفتوهم في العام اللي فات. هو ليميت ديال سينوس اكس على اكس كون اكس طون فيغ زيرو شنو تتساوي؟ تساوي واحد، والليميت ديال طونجونت اكس على اكس كون اكس طون فيغ زيرو هي شحال كتساوي؟ واحد. وكاين عندنا واحد النهاية أخرى اللي تا هي خصني نكون ضابطها مزيان، هي الليميت ديال si je me rappelle bien ديال cos x moins 1 sur x au carré quand x tend vers 0 شحال كتساوي 1 demi d'accord. attends voilà تكون عندنا moins sinus x voilà تساوي 1 demi voilà très bien. donc voilà
هاد لي تخوا هادو خاصهم يتحفظوا الله يرضي عليكم. داكوغ. دونك غير باش نتاكد، هادي بارفوا تتنسى عليا، انا غادي نعطيها ليكم دابا. دونك فوالا. طيب بالنسبه لهادي باردون غادي نحاول نقادها هنايا ان موان. داكوغ. هادشي غير حفاظه ما فيهش مشكل. ان موان كوس اكس على اكس او كاري كتساوي لي واحد على جوج. داكوغ. هادو خاصهم يتحفظوا، يعني تعطاتنا شي ليميت فيها سينوس ولا طونجونت ولا الكوس اكس تنفير زيرو، نحاولو نوظفو هادو، واخا ميكونوش باينين نحاولو توظفوهم. داكوغ. فوالا غنعطيك واحد ليكزومبل مثلا على هادو. مثلا ليميت ديال سينوس اكس على مثلا طونجونت اكس تنفير زيرو. هنا ملي نعوض سينوس زيرو على طونجونت زيرو تخرج ليا زيرو على زيرو، فورم انديتيرمين. دونك كاين ديس نتخلص من هاد الفورم انديتيرمين بيسكو اكس تنفير زيرو نفكر في النهايات اللي فيها سينوس و طونجونت. دونك نقدر هادي شنو ندير ليها، نقدر نديرها بحال هكا سينوس اكس على اكس في اكس على طونجونت اكس. راهي الا اختزلت بهاد اكس رجع فين كنت. ومن بعد هادي راه نهاية عارفة انا شنو تتساوي، محتاج ليها نخليها. داكوغ. وهاد اكس على طونجونت اكس نقدر نكتبها على هاد لا فورم ا واحد على لانفيرس ديال هذا. قاعدة هي هادي عندنا، ملي تكون عندي شي حاجة مثلا ا على بي بغيت نقلب هادو شنو تندير، واحد على المقلوب ديال هذا. راه الا حسبتي هادي راه تعطيك هادي. داكوغ. دونك اكس على طونجونت اكس انا بغيت طونجونت تكون الفوق، دونك غندير واحد على لانفيرس ديال هذا. دونك دابا شنو اللي عندي هنايا، هادي كتساوي واحد وهادي واحد وهادي واحد. هادي راه واحد النهاية اللي هي مرجعية. داكوغ. هنا النتيجة تكون واحد، ونجي ندير كار ليميت ديال طونجونت اكس على اكس عن زيرو راه هي واحد، اي ليميت ديال سينوس اكس على اكس كون اكس تنفير زيرو راه هي واحد. تنكون جاوبت على السؤال. داكوغ. عطيت جوستيفيكاسيون والجوستيفيكاسيون ديالي وراه جاوبت على السؤال. داكوغ. دابا غادي نشوفو دوطخ ليميت بحالاش مثلا ليميت ديال ناخدو باغ اكزومبل ان موان راسين اكس على ان بلوس اكس كون اكس تنفير بلوس لانفيني. داكوغ. هنا شنو غادي ندير، عندي هاد فراكسيون هادي بغيت نحسب النهاية ديال هادي. دونك شنو غندير هنايا الله يرضي عليكم، نشوف النهاية ديال هادشي اللي كاين الفوق. النهاية ديال راسين اكس عند بلوس انفيني، النهاية ديال اكس راه هي بلوس انفيني، عند بلوس هي بلوس انفيني، والراسين ديال بلوس مع هاد موان لانفيني. دونك الفوق النهاية ديال هادي غتكون عندنا ان موان لانفيني. شي عدد زائد بلوس انفيني ولا زائد موان انفيني توجور تيعطينا هاديك لانفيني، وتولي عندنا الفوق موان لانفيني. ولتا شنو عندنا واحد زائد من هنا راه هي زائد من هنا. اصلا هادي راه حدودية بولينوم تناخدو غير لو تيرم اللي عندو بلي كون اكسبوزون، النهاية ديال عند بلوس انفيني تكون هي بلوس انفيني. دونك شنو عندنا هنا، عندنا فورم انديتيرميني. دونك كاين درت نتخلص من هاد الفورم انديتيرميني. باش تكون عندك هنا لانفيني فكر في الفاكتوريزاسيون، ما تفكر ليا في كونجوغي هنا ما خدامش كونجوغي. تيكون عندنا عدد هنايا. داكوغ. كون اكس تنفير بلوس لانفيني. دونك شنو نقدر ندير هنايا، نقدر مثلا نقدر نفكر هنا نفاكتوريزي براسين اكس. تولي عندي بصفة عامة ملي تنبغي عندي ا زائد بي، تشهيت مثلا انا نفاكتوريزي مثلا بالسي بشي عدد واخا ميكونش هنايا، كنشد غير هاد لي تيرم هادو نشدهم بجوج ونقسمهم على سي. يعني كندير ا على سي
زائد بي على سي. راه إلا درتي الديفلوبمون طيح متلقاهاش في سي في أ على سي سي تمشي على سي تبقى أ، مثلا سي في هادي سي تمشي على سي تبقى بي. داكوغ. غنفاكتوريزي براسين إكس، دونك شنو يولي عندي هنايا؟ واحد على راسين إكس ناقص واحد. وهنايا إلا فاكتوريزيت براسين إكس شنو يولي عندي؟ هادي إكس نقدر نعتبرها هي راسين إكس أو كاري. إلا فاكتوريزيت براسين إكس تبقى واحد راسين إكس. هاد إكس في الحقيقة راه هي راسين إكس، و راسين إكس أو كاري بحال عندك راسين إكس في راسين إكس، إلا عملتي وحدة تبقى وحدة. دونك شنو يولي عندي؟ هنا راسين إكس فاكتور هاد أن تولي أن على راسين إكس، هنا بلوس. إلا درتي هاد إكس على راسين إكس وحيدتي الجذر المقام راه تخرجلك راسين إكس. قاعدة دي إكس على راسين إكس راه توجور تتساوي ليا راسين إكس، يمكن ليكم تأكدو. داكوغ. شد هاد الفوق والتحت ضرب في راسين إكس غتلقى راسين إكس. نعقلو ليها بصفة عامة أ على راسين أ راه هي راسين أ. تخي بيان. دونك إكس تنفيغ بلوس لانفيني، دونك هادي غتمشي مع هادي. شنو بقى ليا؟ بقى ليا الليميت هنا تولي نو صافي سالينا، غتولي عندي واحد على راسين إكس داكوغ ناقص واحد. علاش؟ أن سور راسين إكس بلوس راسين إكس عند بلوس لانفيني. تخي بيان. إي باغ لا سويت شنو غادي ندير؟ هنا واحد على بلوس لانفيني شحال؟ راهي زيرو، تخرج ليا ناقص واحد. وهنا واحد على بلوس لانفيني شحال؟ زيرو زيرو تخرج لي واحد على بلوس لانفيني. دونك شنو تعطينا؟ عدد على لانفيني توجور تعطيني زيرو. داكوغ. تقدر دير جوستيفيكاسيون علاش هادي كتعطينا زيرو، كاع ليميت ديال أن سور راسين إكس راه هي زيرو، هادي تا هي عند بلوس انفيني راه هي زيرو، و تجي تكتب هادي. داكوغ. تخي بيان. دونك فوالا غادي نزيد نهاية أخرى باش منطولش الفيديو كتر، ومن بعد باش نشوفو تخوازيام سيونس غتكون تا هي خاصة غير بلي ليميت نشوفو دي ليميت لي هما فيهم شوية الخدمة. داكوغ. دونك غنزيد غير مثال على مثلا الكوسينوس. ليميت ديال كوس ديال إكس موان زان سور إكس كون إكس تنفيغ زيرو. هنا عندي إكس تنفيغ زيرو، إلا جيت تعوض تلقى زيرو على زيرو، حنا الكوس ديال زيرو هو واحد، واحد ناقص واحد صفر، نلقاو زيرو على زيرو فورم انديتيرميني. هنا في هاد الحالة شنو ندير؟ عندي النهاية تنفيغ زيرو، وانا تنعرف عندي واحد النهاية مرجعية خصني نكون حافظها خاصة بالكوسينوس، كنا هضرنا عليها ياك؟ هاهي باش نذكر بها. هاهي فين هي؟ الليميت ديال واحد ناقص كوس إكس على إكس وكاري ديما كتساوي واحد على جوج عند زيرو. داكوغ. دونك نحاول نوظف هادي هنايا، كندير تنوظفها. شوف معايا شنو ندير. غنشد هاد كوس إكس ناقص واحد، غادي نضرب لتحت باش تولي عندي إكس، غنضرب فوق في إكس وتحت في إكس ياك؟ علاش ضربت فوق في إكس؟ باش ملي نضرب إكس في إكس تولي عندي إكس وكاري، نحصل هداك إكس وكاري اللي عندي. وهنايا في هذاك القاعدة ما عنديش كوس إكس ناقص واحد، عندي واحد ناقص كوس إكس، دونك خاصها جوج يتقلبو، ولا كانوا يتقلبو خصني نضرب في ناقص واحد باش نحصل على لوبوزي ديالها اللي غادي يكون واحد ناقص كوس إكس. نضرب فوق في ناقص واحد وتحت في ناقص واحد. تقدر هاد القضية ديروها غير في الوسط. بمعنى شنو غادي ندير؟ هاد الكتابة هادي نقدر نجي نكتبها أنا ديريكتومون هي شناهي؟ واحد غنشد فوالا، دونك غندير، ولا كاين اللي مثلا عوض تكتب بهاد الشكل هذا ربما التلاميذ غادي يدوخو. دونك شنو نقدر ندير انايا؟ بغيت واحد نبدا به هي الاولى، كنفاكتوريزي بواحد الموان، واحد ناقص كوسينوس إكس. داكوغ. ولتحت ندير إكس وكاري، والفوق نضرب في إكس. راه إلا فككنا هاد إكس وكاري واحد إكس غيمشي مع إكس تبقى ليا إكس، رجع فين كنت. وهاد الكتابة هادي راه نقدر نكتبها أنا على هاد الشكل، راه نحيد الأقواس نرجع هنايا. داكوغ. كون إكس تنفيغ زيرو. دابا أنا شنو عندي؟ هادي نهاية مرجعية هادي، ناقص تبقى في بلاصتو، هادي شحال كتساوي؟ واحد على جوج، وهادي شحال؟ زيرو، دونك غتولي عندي النتيجة راه هي زيرو. كار ليميت ديال أن موان كوس إكس على إكس وكاري كون إكس تنفيغ زيرو شحال تتساوي؟ واحد على جوج. و تنكونو
الشير ديالي تنكونوا سالين هاد الليميت هادي. دونك الى هنا تنتهي حصه اليوم، على اساس ان شاء الله الريفيزيون الثالثه اللي غادي تكون حتى خاصه بالليميت، لانه مازال عندنا دوطخ تكنيك اللي ضروري خاصكم تضبطوهم مزيان. دونك نتمنى هاد لي تكنيك اللي شفنا في هاد لا سيونس تشدوهم ليا مزيان الله يرضي عليكم، على اساس نشوفوا دوطخ تكنيك ان شاء الله. دونك السلام عليكم.